الباب مجمد وقع. لا لا لا. شنو وقع هنا؟ جبنا لهم الماء سخون باش تخلطوا الدجاج الماكلة. ياك ما لحت ولا هذا عاوتاني؟ قنية ما كاينه، لا راهي كاينه، صحابها ما كايناش. ما لحت شي ولاد عاوتاني، ما عرفتش شنو هي. ما غالب كل حتى ما يقولوني كيتحركوا هنا. لا لاصقه جا لاصقه جا لاصقه، دير خاصها مطرقه. تونس خاصها مطرقه هادي. والو مع كان فيها الماء نجمد، نجيب مطرقه ونحيد. هي مطرقه، شوف واش تحيد دابا. اوه ها كاين الماء، ماشي الماء كاين هاد. المهم جبت الدجاج الماء سخون، نخلط لهم الماء ان شاء الله. نعطيو القنيه والقنيات الثلج كيبان ليا ما نعطيهمش الماء انا هو الماء كيتجمد. غير نهار غير نبداو نهارنا بطبيعة الحال. قبل ما نسال عليكم كامل يقولوا امين امين. ونبداو كذلك تبخلوش علينا بواحد ال j'aime واحد التعليق زوين في حالكم كما العاده. ويلا بينا يلا. غادي نمشيو نديو هاد السطوره لانهم نجمدو، خصنا ندخلوهم للدار باش يذوب هذاك الثلج باش نقدروا نستعملوهم. خصنا نبداو نجيبو لهم الماء سخون من الدار. ان شاء الله غادي نحاول نقي السخان حيت بغيت نبدا السخان بنهار لانه الدار باردة. البارح بالليل الدار بردات، لانه دابا راه ماشي بحال الايام اللي قبل. دابا خصني ندير السخان جوج مرات في النهار، خاص بحال قلتو العافية تبقى النهار كامل. هذا هو المعنى ديال جوج مرات في النهار، فهمتوا؟ بحال غير جوج مرات كتزيد كمية مزيانه، اما هو راه خاص العافية تبقى النهار كامل. العافية كاينه واخا عافية مهيله، ولكن خاصها تكون ضروري ولا بد الا بغيتي الدار تبقى سخونة. لانه الناس في ال village هنايا راه لداخل في الدار عندهم راه كيدوروا بتيشيرت، فهمتوا؟ راه كتكون سخونة وسخونه بحال الصيف، بحال الصيف بحال مراكش داخل في الدار خاصها تكون. ولكن حنايا ما كنديروش السخان، كنديرو حتى الليل وكتبقى الدار باردة بحال ما كنكرهش نبقى في الجاكيطه في الدار. غادي خصوصا هاد 3 ايام الاخرى ولا 4 ايام كاين الدار باردة. صافي دابا غادي نقي هذاك الشيء كيهبط هنايا. غادي نجبد هاد الحديدة، هاد الصندوق هذا غيكون عامر، غادي نمشي نلوحو، غادي نستوكي عاوتاني فحم الحجري ديال واحد 3 ايام ان شاء الله. نجيب العود، نبدا العافية، ديك الساعة نبداو الامور اللي خاصنا نديرو اليوم ان شاء الله. بطبيعة الحال غادي نحاول نكملو داكشي اللي بدينا البارح، ماشي اللي بدينا البارح وانما بدينا اسابيع هادي. واه شوفوا لي شحال تما كاين الرماد، شفتوا شحال؟ راك دابا بلادي غادا تكون عامرة القنانف، عامرة. خصني دابا نبقى ندفع بحال هكا باش نعمر البلاصة، حيت البلاصة ديما كتكون هي اللي خاوية. هاكا بشوية صافي نحاول نجر شوية، حيت دابا انا بدات بحال هكا داكشي غادي يطيح ليا في الجناب وفي الارض، خصني نعاود نشطبو من بعد. مشيت لحت الصندوق راني كراهي. شحال مرة كيطيحوها. هذا مسمار وطرقناه. دابا راك ندوزو للمسمار الموالي. دابا ان شاء الله حيدنا هذيك الطابله اللي كانت هنايا باش نرومبلاسيوها بهاد الكريسه هادي ان شاء الله. دابا كنقيو الامور باش نشوفو كيفاش غادي نانستاليو الطابله هادي، حيت باقا ما عرفناش واش اللصقه بانت لي شدات، ولكن ما عرفتش واش غتكون كافيه باش انها تحمل زعما الثقل ديال شي واحد يجلس على الطابله، على الكرسي ولا لا. باقا ما عرفناش. كرسي مليح. هاو الكرسي ديالنا كيفاش داير لحد الان. مازال غنديرو ليها زعما تما الظهر وديك اللعيبات اللي كتحطهم ايديك، ولكن غير باش تاخذ فكره. كيعطي منظر زوين الصراحه. شوفوا من هنا، والله حتى منظر زوين، منظر زوين. دابا ان شاء الله شنو غادي ندير؟ غادي ندوز على هادو اللي كنت عمرت البارح، غادي نحكم كي غتحرش مزيان، فهمتوني، باش يوليو سموث ورطبين. وفيرونيكا غادي تدوز من ورايا وغادي تبدا تصبغ فيهم بالخضر نيت. هادي القضيه كيفاش دايره لحد الان، شفتوها هنايا. كذلك سبارتاك كذلك تا هو كيعاون فينا، donc تا هو مغيار. شنو مغيار؟ شنو مغيار؟ شنو مغيار؟ كذلك هنايا البلايص كاملين اللي درت البارح غادي نقادهم ان شاء الله. بلاصه بالضبط خصني نتكلف بها مزيان، لان كانت واحد الخاويه هنا كبيره، واخا شفتو هنا بدا كيتشقق شويه، هنا كذلك كانت واحد الخاويه، ماشي مشكل. غادي نحك بكاغيط حرش 400 ومن بعد غادي ندوز ل 1000، 1000 رطاب بحال هكا نبقى غادي. شفتو هاك بدات كترطاب بحال دابا. شوفوا لي البلاصه كيفاش دايره دابا، هانتوما شوفوا دابا البلاصه كيفاش دايره. اجيو دابا نحكوها. بدات كترطاب، شفتوها؟ صافي نبقى غادي بحال هكا. غادي يختفيو ان شاء الله الفيساج كاملين. صافي انا راه قاديت الامور. فيرونيكا دازت من وراي صبغات. شفتو فينا هما الفيسات غبروا، انا كذلك فينا هما الفيسات، صعيب باش تشوفهم فين كانوا. Nice. كذلك هنايا غير باقا شي شويه ديال الغبره باقا ما تمسحاتش، نتسناو حتى الصباغه تنشف ان شاء الله ونمسحو. انا كانت هنا واحد الخويه هي حتى هي عمرات، باقا تبان شي شويه ولكن ماشي مشكل. هاد الجهه حتى هي كذلك، هاد الجهه حتى هي nice، هاد الجهه حتى هي كذلك فينا هما الفيسات. هنايا كذلك هاد الخاويه كانت خاويه كبيره والله ما بحال هكا ولا والو. دابا غادي نقطعو واحد الطريف باش نديرو هنا بحال هاد العود هذا، نقطعو نديرو هنايا عبار باش نعمرو هاد البلاصه هادي ونكونو سالينا من هاد الشيء باش مابقاوش نرجعو ليه كل مره. في نفس الوقت فيرونيكا غادي تبدا تنقي هاد الطابله هادي، نعقلو عليها مزيان كيفاش دايره. ملي غادي تنظف مزيان نديرو ليها ان شاء الله الزيت ونشوفو كيفاش غادي تولي. حنا مازال لقيتونا كنقيو في هادي. دابا غادي نختاروا واحد الحاجه اخرى بحال هادي، غادي نختارعوها وغنديروها تما ان شاء الله. هذا هو العود اللي غادي نصنعوها منه ان شاء الله. السلام عليكم. نقابل عمي. الغرفة هادي مبغاش تسالي الإصلاحات ديالها والله العظيم. كل مرة كنقولو صافي سالي، نقرب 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 والو. دابا واجهنا واحد المشكل، وهو أنه هاد الرجلين شتو كي مالو لتحت، مالو لهنا لداخل. Donc دابا خصنا نفكرو في شي حل باش نحلو هاد المشكل هذا. جاتني واحد الفكرة، غادي خصني عصا ديال الشطابة ولا أي عصا مدورة بحال هادي بالضبط. كاين هادي بانت لي فيها بالة، فيها البالة، خصني شي عصا تكونش مستعملة. المهم تكون مدوره، من الاحسن تكون غليظة شويه. شوفوا واش انا كاينه شي حاجه. المهم ندير نجمد واحد. دابا هذا غيبقى غادي كيصغر. ما كاينين هنا. هادي مزيان، ما كاين فيها حتى شي حاجه. مزيان. شوف واش كاين شي اختيارات اخرى. هذا العود تا هو مزيان، هذا احسن كاع، واخا موسخ ولكن هذا احسن بزاف. اذا هادو غادي نستعملو ان شاء الله. فهمتوني؟ غنديرهم من التحت باش يكون هو اللي كيجمع هذوك الرجلين، باش ما يتفرقوش وباش ما يتجمعوش يتلاقاوش. مع كتغرب الشمس كيولي البرد بزاف. صافي هذا هو الطريف نستعملو ان شاء الله. خصو يتنقى ويتنظف، ندوزو l'installation. فهمتوني؟ بحال هكا غادي يجي، بحال هكا غادي يجي ان شاء الله. الطريقة اللي غادي ننظف بها كا غتحرش، غنحط العود هنا الوسط، غندور بحال هكا فيها تماره، وكان هي ديال الطريقة مزيانه. ما عنديش هذوك les machines، فهمتوا؟ Normalement هاد الحوايج مدورين خصك دير فواحد la machine كتبقى تدور بوحدها، انت كتشد كا غتحرش وكتحطو صافي تتنقى. زعما كاينه اليدوية من عندي، كاينه غير غادي تنقى. شفتوه؟ شوفوا هنا وشوفوا هنا. صافي نبقى غادي بحال هكا حتى نقي العود كامل ان شاء الله. شفتوه بدا كيتنقى شي شوية، وديك الساعة installer. شوفوا راه باروش هو هذاك الزبادي. صافي هذا مسمار وطرقناه. كرسي ولا شاد حسن، ما شادش مزيان ولكن راه الله يجعل البركة. اصلا ديك اللي تحت راه ما غاديش تشوفها لان الكرسي حاضر، فهمتوني؟ ما غاديش تبان لك. سبارتاك الحنيكات، شوف لي الحنيكات. سبارتاك شد الحنيكات، شد الحنيكات سبارتاك اصاحبي. كسكوس اصاحبي واش بيك؟ شوف دابا ممكا كياكل في هذاك العظم كسكوس مقبيل ونقابلو كينبح هاو هاو هاو، ودابا خلاه تارس هذاك الطريف ومشى شفرو. دابا غيبقى ياكل فيه حداته ويستمتع بالعظم. هو عظم راه ما فيه والو، واحد اعظم، فهمتوني؟ بحال الصحراء. شوف خلى العظم الصغير باغي يمشي يخدي دياج. هاي راك الهابون. وهذه اول مرة غادي نعلقوا الجاكيطات ديالنا ونحطوا الطاقيات ديالنا في بلاصتهم. صراحة بلاصة زوينة والله، انا فخور بهاد الخدمة اللي درنا هنايا، زوينة. انا ما فخورش بهاد الكرسي هذا، هاد الكرسي ما فخورش به، ولكن باقي ما سالاش. غنديروا ليه ايدين وداك الشيء والظهر والامور. ما طلعش مزيان راه غنحطوه على برا، فهمتوا؟ يعني ماشي مشكل. ان شاء الله غادي نحاول نلصقوا هاد البوانيات اللي كنا شرينا داك النهار ونشوفوا كيفاش غادي يجيو. غادي نلصقوا وحده هنا وحده لهيه بحال هكا. غادي نستغلوا هاد الثقبه اللي كاين هنايا، نديروها لهنا خصني نخرج مالي. دابا خصنا ندير وحده اخرى هنا بالضبط. بسم الله. Nice. دابا نجي نشوف واش يصدقوا ولا لا. صح. بسم الله يا ربي، كل عبارة هو هذاك. تيجي باللي العبار بحال شوية مزاكل. هاي ال poignée الاولى لصقناها، دابا ندوزو للثانيه. هاي القضية كيفاش دايرة لحد الان. انا هما البوانيات كيفاش دايرين، زوينين صراحة والله حتى زوينين. نصور لكم عن قرب باش تشوفوا كيفاش دايرين، زوينين فيهم واحد الوريده nice. دابا ان شاء الله بغينا نبدلو حتى هاد البوانيات، غنديرو هادو شوم زوينين. ايه والفوق راه ما كاينينش، كنا حيدناهم حتى هما غادي نديروهم. بين ما عمر الماء حيت غادي بغينا نديو المعزات يشربوا الماء من الدار، بين ما عمر السطوره نبدلو هادو. حنا لصقنا جوج الاولين، تتقولوا لنا كيفاش جاوكم، واش مزيانين ولا لا. انا عجبوني صراحة، زوينين مذهبين. والنتيجة. تقول لنا واش النتيجة جات زوينة ولا لا. انا عجبوني. فرونيكا قالت لي ما عجبوها بشكل كان عجبوني ناضين، وحتى البيبان عجبوني بوانيات. صافي، هما البزاقيل قماقيم حطينا الطعام ديالهم. فرونيكا تعطينا الماكلة، القنيات والمازات مازال عتروس. شوفوا واش كاين شي بيض اليوم بعدا. بسم الله. بانت لي الحمد لله. لا، شحال كاين هنا؟ خمسة وقيلة، وهنا ثلاثة، يعني ثمانية. ما شاء الله، ما شاء الله عليكم يا القماقيم. الحمد لله، ثمانية أحسن من والو. لقيت تسعود البيضات ماشي ثمانية، لأنه وحدة كانت مخبية تماما تحت الصف الفوسانية. شنو الأميرة؟ شنو الأميرة؟ شنو الأميرة؟ شنو بغيتي؟ شنو حيدو؟ شنو حيدو؟ خليني نحط لكم، نحط لكم سميتو المحار، نحط لهم coquillage ات. خاصني نمشي نعمر لهم الثلج، خاصني نمشي نعمر لهم الثلج باش ياكلوه. انا ضربوا لي الفيتامينات مع راسكم. يلا يلا، نغموا لي، يلا صحراء. شتهم كان فيهم العطاش، ولا كان فيهم العطاش. صحة وراحة. Tiens. Ah. Oh, كيف تدك more peach. Oh. Handsome boy. هما الاصدقاء المفضلة ديال بعضياتهم. شتوهم هذوك الربعه ديما وديما كيكونوا مجموعين، وديما كيكونوا هذيك بلاصتهم. عندك الاميرة اللي هي البيضاء، حدا هذيك اللي دايرة بحال الطاوس، وحداها الاخرى، وحداها الاخرى، كاملين ديما هما الصديقات، ديما groupe، هما مجموعين ديما بوحدهم مفرقين على كاع الدجاج.